Les jeunes. نحن ذاهبين لأداء صلاة الجمعة إن شاء الله بإذن الله. الله يجعل ربي قبول. جمعة مباركة les DZ. الله يعطيكم صحتكم إن شاء الله يا ربي. الله يعطيكم ما راكم متمنيين. راني شوية retard. خرجت نشري و الوحدة مجبدة. بصح راني dans les temps normalement. اليوم ديناكم حوستوا معنا شوية مع ال chantier باش نبدلوا شوية هذيك la routine. شفتوا معنا الاسعار تاع السيارات في ارتفاع ملحوظ، stagné، trop cher، غالي بزاف. moment هذا على بالك الناس كاع نشوف لي يبيع مريسكي واللي يشري مريسكي، الناس كاع كيشغل باغي تشري وخايفة، فاهم. la plupart اللي كانوا في السوق قليل وين هكاك وين تسمع واحد باغي يشرا ولا اخرين كاع كيشغل خايفين يشرو خايفين، فاهم. حتى شي خاف يشري وياكل عظم من بعد. donc ال moment هذا شوية كيشغل شوية انسان يخاف باش يشري. donc éviter ال moment تاع قولي تقعد بلا l'auto، كاين اللي فاهم كاين ما يبقاش يقعد بلا l'auto. En tout cas الغلا راكم شفتوا الاسعار في les vidéos. حمان واحد الحمان تلاقي هنا ان شاء الله. La prochaine fois تاع نديرو la prochaine fois نديكم ان شاء الله باذن الله، parce que في le même سوق كاين سوق المواشي، ياك يقولوا كيما نعرف المواشي وتشوماطا، راك فاهم. شيغوري ولا شيغوري ولا تشوماطا تاع كاراتي. نديكم السوق، سوق المواشي، شوفوا شحال راهم باش واحد يوجد روحه من دروك للعيد، راك فاهم. Déjà هذوك المواله راهم يسبقوا فيها دروك à l'avance، راهم في les vidéos. شفتوا les vidéos اللي بارطاجيتهم معاكم، شحال من الموال تلقاه يسمع يقول الماء راه غالي، الماكلة راها غالية، او منو كاع العام هما يلغوا، كاع ربي عاطيهم مش عارف كاع الخيرات وكلش كاع يلغوا، jamais يقولوا الحمد لله ويتنعموا كما يقول لك، يحمدوا الله عز وجل، يقولوا الحمد لله ربي كما قال لك، والو بقاهم غير يلغوا، غير ها الماكلة زادت. كذابين تاع واحد الكذابين فيهم واحد الخيداسه، يقول لك الماكلة زادت. الماكلة انت تصرف على انت تزيد تقعد تجلس فيه تصرف عليه وتخسر دراهمك وما تديش فايده. واحد داك النهار يحلف في واحد la vidéo، يحلف يقسم في الله ويحلف، هذاك ما يصومش، يصوم ماشي يصوم 3 ايام، يصوم كاع العام وهكاك والله العظيم c'est des profiteurs chaque occasion كيما هكاك، راك فاهم نفسك كيفاه يبروفيتو مساكين هكاك، مساكين دقدقوهم. واحد اللي عنده دراهم ils s'en tapent، ما يروحش même pas للسوق هكا كيشوف الاسوام ولا يساوم، والله ما على باله، يدير وحده الو تليفون السلام عليكم، وعنده تلقاه وعنده وحده، هو تلقى عنده فيرما وتلقى منها، ما يروحش هو كاع يديبلاسي هكاك للسوق يشري ولا فاهم. مساكين دوك الزغابه هذوك اللي تلقى عنده وليداته باش يفرح وليداته وكلش، surtout عيد وعواشير. على بالكم باللي العيد الكبير صعيب على العيد الصغير. العيد الصغير فيه قش باين منا، فاهم، بصراحة حاجة سهلة ماهله. بصح العيد الكبير شوية problème، العيد الكبير شوية مشكلة، العيد الكبير فيه دراهم بزاف. النهار الاول كاع الناس طيب، النهار الاول كاع تاكل اللحم وماكله، راك فاهم، شوية صعيبة. Moment واحد يدير هذو المواله، هذو اللي يبيعوا، يشوفوا شوية في هادو الزغابه هادو، راك فاهم، ديروا شوية معاهم، ماشي تقعدوا تدقدقوا فيهم، ديروا مع خوتكم، ديروا الدنيا هادي فانيه هادي، تحوسوا غير على العط، غير الدراهم الدراهم الدراهم، الدنيا فانيه هادي فانيه. نوصلوا les DZ. وانتهاك المحارم. عبد الكريم، السلام عليكم، على باس، حفظك. وتوقع في التخنث والدياثة والفجور، وتورث الكآبة والدناءة، وتغمس في النجاسة والانحلال والضياع، وتؤدي إلى الشذوذ في التصرفات والأفعال، وتقود إلى اليأس والأوهام. محمد، كي داير اخي؟ ça va خويا محمد؟ صحتك غاية؟ لاباس؟ فاميليا، وليداتك غاية؟ ça va خويا؟ والله يحفظك محمد، صحيح، الله يحفظك محمد، بارك الله فيك خويا. شوية تاع نعناع، اسمح لي، اسمح لي الله. ما عليكش، ما عليكش جاري، ما عليكش. يبغوا يخيروا راك فاهم، يبغوا يخيروا راك فاهم. 2000. لا، 2000، 2000، 2000. واو. 2000، 3000 حاج. 2000، 3000. طريق لا يقبل. السلام عليكم. طريق الزين، هاي صباح خير، هاي لاباس خويا، يحفظك، بارك الله فيك، صحيح صحيح. اخو، السلام عليكم، وين راك؟ هاي ça va غاية، يحفظك. 2000 قضبة سياسة نديرو فيها مخيط راك فاهم، باللي ماشي عالم بارد، راه الحمى بال glaçons. طعيمة يا خويا يا خويا، بها بالحمص تاعها والزبيب وش تقالو والجوا او الروا هنايا يا خويا. هكذا حامي شتاه بخور، نبغي نسقي انايا. نبدا بالكرافس هو الاول. شوف قداه الكرافس، شوف نبغي bien بزاف الكرافس انا. شوف شوف شوف، voilà كرافس كابويا والجوا با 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 با. نزيدو كابويا، كروطه كروطه، بصله، كلش كاين، كلش حاضر راك فاهم، حاضر ناضر راك فاهم. نزيدو وحده كابويا، voilà. خاص دروك، خاص شوية كروطه منا، مبغيهاش تكون خاوية فاهم. هاي بصله بصله، نزيدو وحده كابويا ستي. شياكو كابويا اميره والخروطه. يا دراري dessert bien مستيكي، خاص غير اللحم، خاص غير اللحم. ياه ها هو الروا، نبغي نرويه غاية، انا نبغيه راوي الطعام، نبغيه راوي، ما نبغيش ناشف بلا زيت. يا دراري dessert وحامي با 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 با. هاي طعيمه خاصها normalement كاس تاع اللبن بارد، بما راني ريجيم مانيش نشرب اللبن، غادي نشرب موزايا لالا خديجة خدوج، و bien sûr والدلاع بارد، راه باردة تعرفي بحالك، باردة وحرشه كيما نبغيها انا. شوف لازم تكون حرشه. نحمد الله عز وجل على هاد النعمة. كان خاصني غير فول، هذا تلعب فول راك فاهم. يا خويا يا خويا الفول، يا خويا جيت هيك على ما بالفول. عايمه بمعنى الكلمة. وعندي حليب، ما بغيتش نشرب حليب، عندي sirop نضربو لالا خدوج وصايد. هذا الوالدي با با. المهم les DZ نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم وجمعه مباركة ان شاء الله. السلام عليكم les DZ، الله يحفظكم ان شاء الله.